سليمانية سليمانية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هاي طريق سليمانية؟ نعم. ليش النفر؟ نفر 10. نفر 10، باقي لك كم واحد؟ والله انت اول نفر. اول نفر انا؟ نعم. تمام، شو وقت نطلع يعني تقريبا؟ بس شوية مستعجل اني. خلي اذا اجي نفر تنقص زايد اطلع ان شاء الله. اي والله تمام حياتي. حبيبي. بس خلي الجنطة. تفضل. اي والله تعيش. رحم الله والديك. والديك. والله بس او یک. اخويا باقي ايش قد يطلع؟ والله يخليني نقبض يلا نطلع، تعطيك 15 نطلع؟ 15؟ ايه نفر معك، اذا تعطيك 15 نطلع. بس من رخصتك عندي شغله حياتي، انا جاي من الموصل الكركوك. على عيني. الله يسلم عينك، اجيت هنا.